صباح الخير معلم. صباح النور. هلا معلم. اموري كلها خالصة وجهز امور كلها جوا عندي، امور كله جاهز جوا. خلص كل شغلك؟ ايه خلص كل شغلي، بس بدي افطر. بدك تفطر؟ ايه. هلا بلف لك شاورما. لا لا، بدي افطر فطور عادي، لبني وزيتون وعطور هيك شغلات. لا يوم خميس عندنا شغل كثير معلم. إيه خالص خالص كل شغله خالص، بركي هيك بتتكرم علينا وبتعطينا هيك سندويش الشاورما على السريع مشان نلحق. لا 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 خالص، انا اموري كلها خالصة، بس تتكرم علينا وبتعطينا كم مرة بركي نفطر. خذ 10 ورقات، كل لبنه وتحطها فيها. شو 10 ورقات؟ عربة الخبز ما بتجيبوا هدول 10 ورقات. ما بدك اياهم؟ ما بيكفوا. بلف لك شاورما هلا. لك لا لا، نفطر فطور عادي. بدي تكهتن علينا هلا، بركي بيعطينا 100 ورقة منيح. بتكهتن علينا. 200 ورقة خلي يجيب فطور. ايوه ها هلا انت عيني. هيك عملنا هيك عسلات ولبنات وهيك شغلات وعملات. هذا المعلم المزبوط. روح على شغلك، روح هلا روح.